بكم معنا في شيوات لالا. في الوصفة تاع اليوم ان شاء الله غادي نديرو حاجة كاع الناس تبغيها اللي هي قلب اللوز. Donc بما انه رمضان ان شاء الله راه على ابواب، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. Donc pourquoi pas on profite باش نديرو وصفه، نسيو وصفه تاع قلب اللوز. Donc بالنسبة لهاد الوصفة، donc هي الوصفة فيها quelques modifications، انا سييت ندير فيها quelques modifications باش j'espère ان شاء الله تعجبكم وتعطيكم un bon résultat. Donc بالنسبة لهنايا انا عندي سميد، donc نشرو كاع سميد كاع الخشين اللي هو التشيشه كاع la semoule كاع la grosse كاع الخشين. Donc هنايا كيفاش نديرو؟ Donc كل وحده ما تحقوش هنايا، ما تحقوش كيفاش حنا نقولوا، ما تحقوش مكيال spécial. هنايا كل وحده تكيل على حساب le plateau اللي غادي دير فيه. كيما انا غادي ندير فيه هاد البلاطو مدور، donc شحال ما عليا غير نفرغ la quantité تاع السميد اللي عندي. Donc ما عليا غير نفرغها ونسيي نيطاليها هكا في le plateau وندير صبعي au minimum 1 centimètre. Donc 1 centimètre. Donc اي وحده تجيب البلاطو تاعها تفرغ كمية تاع السميد وتشوف غير بصبعها. Donc تسيي ديرها كاع un peu partout parce que قلب اللوز non seulement ما يجيش خشين. Donc étaler كاع la quantité اللي عندك. Donc كيما راكم تشوفوا هنا à peu près 1 centimètre. Donc انا شنو غادي ندير؟ Donc بين ما c'est bon راني عرفت العبار تاع البلاطو تاعي، نجيب انا حاجة نبدا نكيل فيها. نبدا دوك نكيل قدامكم ونشوفوا هاد السميد اللي عندي اللي يقسم على 3. Donc انا غادي نسيي نقسمه على 3 باش نقبض العبار تاعي. Donc انا راني صوت هاد la coupe راني نميز بها. Donc ها الاولى. Donc انا سميتي تاعي جاوني 3 coupes من هادي. Pour les ingrédients، donc بالنسبة للمقادير انا عندي هنايا 3 كيلات من هادي تاع السميد، عندي قرصة تاع الملح، عندي كيلو ونص من هادي تاع السكر، عندي ربع الكيله اللي مدارين نكيل بها هادي اللي نكيل بها تاع الزيت، وربع الكيله تاع ماء. Donc ça بالنسبة للمقادير. La préparation، donc هنايا نجيب 3 كيلات تاوعي تاع السميد، غادي نزيد لهم قدامكم كيلو ونص تاع السكر. Donc الكيله الاولى ونزيد نص، لا ونص تاع السكر. نجو لهاد la méthode اللي هي très très importante. Donc هنا الا السكر تاعنا والشيشه هذيك ولا السميد هذاك الا يتخلطوا مليح، لا vraiment نخلطوهم مليح ما نتقلقوش. ندير معاهم قرصة برك تاع الملح. هنايا بالنسبة للشربات نجيبو طاوه ولا طاجين يكون شوية ثقيل ونديرو فيه كيلو ونص تاع السكر. Donc toujours الكيله اللي رانا كيلو بها، donc كيلو ونص تاع السكر. بصح انا هنايا غادي هذاك السكر غادي نخليه شوية ينحرق باش يولي لي marron. Donc ما غاديش نخلط الماء والسكر direct، غادي نخلي هاد السكر يتكراميليزا شوية. غادي نزيد عليه 3 كيلات تاع الماء وشوية تاع المزهر ونرجع هنايا معاكم. Normalement انا الخليط تاعي راه تخلط parce que هاد القلب اللوز هذا ما يباتش، donc نخدموه من نطيبوه من. Donc الخليط تاعنا هوالا. بعد ما تخلط لنا donc ولانا كاع كيف كيف. غادي نجيبو هذاك الربع الكيله تاع الزيت مع ربع الكيله تاع الماء، بصح ما نفرغوش واحد وواحد، غادي نسيو نخدموهم مع بعضهم. donc نسيو نخلطو هذاك الماء مع هذاك الزيت. donc شوفوا خلطوهم في رحبه. راكم تشوفوا هنايا. Hop après نديرو على هذيك، نديرو على هذاك السميد ونبداو نخدمو فيه. Mais par contre ما نعجنوش، سيو برك نبسوه. الا يجينا مرمل ما يليقش يجي مشمخ بزاف، كون يجي مشمخ بزاف غادي يجيكم معجن من الداخل. انا هنايا برك نعاود نرجع puisque الكراميل تاعي نزيد عليها 3 كيلات تاع الماء، وغير بالسياسة الكراميل راهي حامية. Donc وحده، الى الزوجة. C'est comme si رانا رايحين نخدمو الحسن، بصح شوية ما نخلوش هذاك السكر يحرق بزاف، c'est juste pour le goût. نزيدو كيله 3 تاع الماء، نقصو عليها النار ونخلوها غير بالسياسة. دوك هذاك السكر كاع يتحل. نرجعو هنايا باش نوريكم العجينة تاعنا. كيما قلت لكم هنايا نبداو نخدمو فيها. Donc شوفوا كيفاش ولا، ما هو يابس يابس، انا مكثرين له الماء بزاف. Donc vraiment راه sablé، شوفوا راه مرمل. Une astuce، نقبضو باش نعرفوا بلي هذا هو، نقبضو شوية تاع العجينة ونديروها في يدينا كيما راكم تشوفوا، نزيروا عليها كيما هكا ونخبطوها. الا تكسرت صافي راه خاصها التشماخ، الا ما تكسرتناش ديك الحبة هايلة صافي que التشماخ تاعو هذا هو. بالنسبة للشربات تاعي انا غادي نزيد فيها شوية تاع الليم ونزيد لها 4 مغارف كبار تاع ماء زهر، ونحسب لها 10 دقائق قد ما هي يذوب كاع هذاك السكر وهذاك الشربه تاعي تقال لي غير شوية، طفي عليها. دروك هنا راني رجعت باش نخدمو قلب اللوز تاعنا. دروك القلب اللوز هنايا تبغوا تعمروه زعما يجي farci ولا محشي، ولا تبغوا ديروه nature ما فيه والو. Donc انا هنايا اش غادي ندير، غادي نخلط معاه شوية تاع اللوز. Donc شنو ندير، نجيب 2 مغارف تاع la pâte ولا غير مغرف، 2 مغارف تاع la pâte، ندير معاه شوية تاع اللوز اللي كنت طحنته. تبغوا ديروا مغرف صغيرة ولا نص مغرف تاع القرفه، c'est au choix، تبغوا ديروا القرفه، تبغوا ديروا الكاكاو. Donc هذا c'est question de choix. انا غندير معاه القرفه، ما غادي نديرو معاه لا سكر لا والو، parce que déjà الشربات راهي حلوة. ونخلط. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا هذا هو الحشو ولا la farce تاعنا اللي غادي نديرو بها القلب اللوز. Donc هنايا نرجع نجيب le plat تاعي. Donc بالنسبة le plat انا هنا ما غاديش نطليه بالزيت. Donc le plat انا غادي نشمخه بالماء، ما غاديش ندير فيه الزيت، غادي نشمخه بالماء. ندير فيه هنايا شوية تاع الماء غير نشمخه كيما راكم تشوفوا هنا راني شمخته بالماء. ونجيب القلب اللوز تاعي نسين ايطالية، ندير couche غير خفيفة. En même temps راكم déjà شعلتوا ال four على 200 degrés باش يحمي لكم à l'avance. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا. راهي couche غير رهيفه تاع la pâte هادي تاعنا. Elle est très très fine كيما راكم تشوفوا. نزيد غير شوية هنا. Voilà. Après نجيب la farce تاعي ونديرها في الوسط. La farce تبغوا ديروا اللوز، تبغوا ديروا كاوكاو، تبغوا ديروا ما بغيتو ديروا، تبغوا ما ديروا والو، تبغوا ترشوا غير شوية قرفه، ولا تبغوا ترشوا غير شوية كاكاو في الوسط. Voilà هنايا درت هذيك la couche صغيرة، ما غاديش تقام لكم بزاف. ونرجع ندير le reste تاع قلب اللوز تاعي فوق هذيك الحشوه. ساعفوه بالسياسة باش ما تخرجش لكمش هذيك la farce. وما تزيروش عليه. Donc قلب اللوز تاعي ما نزيروش عليه، نسيو نشوه كاع partout. كيما راكم تشوفوا voilà قلب اللوز تاعنا كيفاش جا. Donc هنايا كيما donc بعد ما سقينا قلب اللوز تاعنا غادي نجيبو عندي شوية تاع السمن راني ذوبته، وغادي نبداو نخدمو بالحاشيه تاع المغرف. Donc à chaque fois نغطسوها في هذاك الزبدة ولا هذاك السمن نخدمو بها قلب اللوز تاعنا. ما تزيروش، c'est juste باش نبلاطو الفم تاعه. كيما راكم تشوفوا هنايا Après ما بلاطينا قلب اللوز تاعنا نفس هذاك السمن غادي نطلوه كاع من الفوق باش يجينا قلب اللوز تاعنا doré. هذاك السمن غادي يعاونه باش يحمر، يجي bien doré من الفوق. Donc ندير هذاك السمن غير بسياس. Voilà ونقطعه، كل واحد يقطع قلب اللوز تاعو كيما راه باغي، نقطعوه غير من الفوق. Voilà قلب اللوز تاعي انايا راني قطعته، غادي نزوقه بشوية تاع اللوز. نتوما زوقوا واش ما حبيتو، بغيتو ديروا بالكاوكاو تزوقوه بالكاوكاو، تبغوا تزوقوه كل واحد وما بغى، تبغوا ما ديروا له والو. Et voilà، d'après ما ديكوريت القلب اللوز تاعي، انا غادي دروك ندخلها لل four، نخليه حتى يحمر مليح مليح ونرجعوا باش نديروا له الشربات في رحبه. بعد ما قلب اللوز تاعنا خرجته من ال four، donc خلوه يحمر مليح مليح مليح. يليق vraiment هاد les bordures تاوعو يليق vraiment يحمروا، parce que كون ما يحمر لكمش مليح وتزيدوا عليه هذيك الشربات غادي تعجن. donc خرجناه، هدا وين خرجته. donc غادي ندير له الشربات انا وياكم. الشربات تاعنا شوفوا كيفاش راهي marron. Voilà، donc نديرو له كاع هذيك la quantité تاع الشربات اللي درناها له ونخليه يروبوزي. Donc باش يروبوزي عنده au minimum ليله. Donc خدمتيه اليوم كيما انا دروك راني خدمته الصباح، تخليه حتى في الليل طيقي تحطيه، ولا الا خدمتيه العشية الا تحطيه حتى غدوه من داك. غادي نخلي قلب اللوز تاعي يشرب لي كاع هذيك الشربات ونرجعوا غدوه من داك ان شاء الله باش نوريكم ال résultat final كيفاش قلب اللوز تاعنا جا. اولا قلب اللوز تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه. Donc بعد ما بات ليلة كاملة رانا قطعناه وكلينا نصو، الله غالب جا بنين. Donc الوصفة تاع اليوم سهلة وبنينه وناجحة surtout، نتمنى برك انكم تجربوها سيوه وما تخافش كاش حاجة، راني هنايا. Donc رانا وصلنا لنهاية تاع الفيديو، ما عليا غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، à la prochaine ان شاء الله، سلامه.